شعب بدائي لم يقترب منهم إلا عدد قليل من الرحالة، يعرفون بعضهم عبر إطلاق الصافرات، ولا يظهرون أنفسهم إلا إذا تعرفوا إلى صوت المنادي. يمارسون التنجيم وينظر إليهم كسحرة يجب الابتعاد عنهم. لنعش مختبئين من أجل أن نحيا، هذا هو شعار قبائل الميكيا التي عزلت نفسها عن العالم الخارجي حتى أصبحوا ماهرة في الاختباء. فقد تمر بجانب أحدهم دون أن تلحظه. قد يكون شعارهم هذا غريبا، لكن الأكثر غرابة هو أسلوب حياتهم المعتمد على الابتعاد عن المياه. ليس فقط يمتنعون عن شربها، وإنما حتى يتجنبون لمسها، ويعتبرون المياه عدوهم اللدود لأنهم يعتقدون أنها تتسبب بموتهم. فكيف تمكنوا العيش بدون مياه لمئات السنين؟ قبل أكثر من 3 قرون قررت مجموعة من البشر الانسحاب إلى الغابات والتخلي عن حياة الحظر، وتوجهوا إلى أعماق غابة توليار جنوب غرب مدغشقر، حتى أصبح عددهم اليوم يتراوح ما بين 1200 إلى 1500 نسمة، ويطلق عليهم اسم قبائل الميكيا أو الميكي، والتي تعني الشعب الذي لا يتحمل تلقي الأوامر. ينقسمون الميكيا لمجموعتين هما الغيزو والمازيكورو. ليس لديهم لغة موحدة ولا ثقافة معروفة، أو على الأقل لا أحد تمكن من معرفة ثقافتهم الحقيقية. يعرفون بأنهم صغار القامة ولونهم أقرب للرمادي، يختفون في النهار حتى يتجنبوا لقاء البشر ولو عن طريق الصدفة، ولذلك يغيرون أماكن إقامتهم كل 3 أيام بعد أن ينقلوا الأكواخ الصغيرة والبدائية التي يعيشون فيها، لأن الشرط الوحيد للبقاء بالنسبة لهم هو التشتت في الغابة، وهو ما يساعدهم على العثور على الغذاء. وهدفهم الوحيد من الحياة هو البقاء على قيد الحياة. الماء، العدو اللدود. بينما يتوقع الخبراء أن الحروب القادمة ستكون على الماء ويموت بسببها الملايين، حتى إن شح المياه سيكون مشكلة لأكثر من نصف سكان الكرة الأرضية، إلا أن ذلك لن يكون معضلة لقبائل الميكيا، بل إن هذا ما يتمنون لو يحدث. فهم لا يمتنعون عن شرب الماء فقط، وإنما أيضا يتجنبون لمسها، لأنهم يعتقدون أنهم سيموتون بمجرد ملامستها، ويعوضون نقص المياه بغذائهم على جذور الأشجار والعسل والقنافذ. كما أنهم معزولون عن كافة أساليب الحضارة، فلا كهرباء ولا اتصالات ولا زراعة، وإنما يعيشون كالإنسان البدائي. وبسبب قلة اختلاطهم مع الناس أطلق عليهم حكايا وقصص أسطورية تبين فيما بعد أنها غير صحيحة، بعد أن قام باحث واسمه لويس مولي عام 1956 والتقى هناك ببعض الأفراد من هذه القبيلة، ووصف الحياة معهم بالمستحيلة لأنهم يعيشون بلا ماء بشكل حرفي، واعتادت أجسادهم على العيش والتكيف بهذه الطريقة. بعد عقدين من رحلة مولي وصل رحال آخر إلى قبائل الميكيا واسمه جان ميشيل هورنر. أكد هورنر أنهم بالفعل يعيشون بدون ماء، وأنهم مجموعة من الصيادين والمزارعين البدائيين يرفضون الاتصال مع العالم الخارجي، ويرفضون أن يكون لهم علاقة بأحد، حتى عندما شاهدوا البيض للمرة الأولى اعتبروه آلهة، وبعد أن تعرفوا عليه أكثر أطلقوا عليه تسمية الحيوانات الرذيلة. هذه هي أغرب عادات قبائل الميكيا التي تنفرد بأسلوب حياة قد لا تجده عند أحد في هذا الكوكب. فما رأيك بطريقة عيشهم، وكيف تصف عدم شربهم ولمسهم للماء؟